كاع لا حاجه، خصني يخلف ومن كاع لا حاجه. باقي ما عندنا، باقي ما نديرو ومن كاع لا دياسه ومن ومن كاع ومن كاع لا دياسه. رسالة للمسؤولين، الله يرحم الوالدين، الرسالة للمسؤولين، راه كاينين هنا الناس اللي كيقعدوا في السوق حتى هما مدوزين عمورهم وقاعدين، وقال لك دايرين كيعرفوا العادي والباجي. هذوك الناس هما اللي ما خصهمش يقصيو الناس القدام. عادي يشوفوا هذاك اللي جابو يشرب البراد ولا البارح تيتزاحم. وهاد الهضرة راه ما من حقي كاع انا نقولها، ولكن اخويا راه بغيت نقولها لنا. هادشي راه كيمر في الراس. راه كاينين هنا الناس المعلم اللي بحالنا حنا، ما انا كاع ما نهضر على راسي، انا كاع ما عندي ما ندير براسي. كاينين هنا الناس اللي ضيعت المعلم 50 سنه، والله ما عندها حتى 1000 ريال باش تعيش، كيعيش من هذوك المسيمرات كل نهار ورزقو. نهار تتصب الشتا والله لا دا شي ريال، ونهار تيجي تكون شي حاجة ولا شي حاجة تقول له نوض المعلم، والله ما تي شي ريال. المعقول راه هو هذا. 40 درهم كل. دوار الظلام هو حي جديد، وما بقى سميتو دوار الظلام، سميتو حي جديد. غير هو بالنسبة لهاد الناس كل واحد يعطيوه حقه، ما يضيعوا حتى واحد، ما يديروا لهم شي داروا لهم في المحطات باتكوالا. شردوا عباد الله وشردوا طرب العشوات وشردوا امه تشردات. خص هاد الناس يعطيوهم كل واحد يعطيوه حقه، ما يضيعوا حتى شي واحد. هادشي اللي تنطلب من المجلس ومن الحكومة ومن كل شيء، كل واحد يعطيوه حقه. ما الزلزال اللي داز، الزلزال ديال سيدي ربي داز، هذا الزلزال ديال المزليز. حيدوا هاد الناس وحطوهم هنا وصافي. المهم هي كل واحد ويعطيوه حقه. يعني الناس هادو الا مشاو تحيدوهم بخطره وما عطوهمش راه قبيحة بزاف. عرفتي مراكش المصدر الوحيد ديالو هو سميت راه معروف، راه هو هو الجوتية. تقريبا شي 24 سنة هنا في هذا السوق. نتمناو حنا وهاد الناس تمر، الله يعمر هاد الناس المساكين، وتنتمناو السلطات نصف هاد الناس اللي كاين معنا هنا في السوق يمشي معنا، كاع اللي كيبيع هنا وتمشي اللي معروف يمشي معنا في السوق. السوق نموذج جديد، مشيت راه شفنا كاين مسجد، كاين داكشي راه مغطي. المرافق ديالو كلهم. حنا خصنا نتعاونوا بعضياتنا، هاد السوق ولا ديالنا، خصنا نتعاونوا تنجحوا هاد السوق.